السلامة ومرحبا بكم في أستيتك. اليوم باش نعملو فيديو سبيسيال بور لي انستالاتور باش نفسرو فيه لو سوليسيون Astutec Home. Astutec Home c'est une solution de maison connectée خلينا نكونترولي لي زابارياج اللي موجودين في الدار ولا في الاندستري نتاعنا à distance à travers smartphone ou une application Android ولا iOS. Bien. أول حاجة خلينا نفهمو vite fait topologie de la solution. À la base, ce sont des appareils avec des références modules, pilotage volet roulant, pilotage d'éclairage, pilotage des portes, pilotage chauffage et plein d'autres. Des appareils connectés à Wi-Fi. من الويفي يكون عندهم accès على serveur cloud. serveur cloud هو اللي باش يلم كل شيء، يعني les appareils الكل باش يكونيكتيو على serveur cloud حتى لو ما مش موجودين في هذه البلاصه. يعني لي سمارت فون كيف باش يكونيكتيو على السيرفر. الادمينستراسيون كامله نتاع السوليسيون تكون اترافير السيرفيس كلاود، فسي نيسيسير انو نفهمو ندخلو على السيرفيس تاعنا. اول حاجه كل كليون باش نعملو له انستالاسيون سي اوبليغاتوار انو نعملو له كونت بيرسونيل اللي هو نجيو لهنا نعملو كري ان كونت، ندخلو الميل نتاعو مود باس، ريبيتي المود باس، جاكسبت، نعملو كري ان نوفو كونت. بالنسبه لي سي ديجا عامل كونت، كونيكتيو على الكونت نتاعنا. فوالا اول حاجه هذه الادريس نتاع السيرفر. الكونت نتاعنا في اما سيرفر موجود نركزوا في الادريس هذه باش نستحقوها برشا. نجيو لهنا عندنا ماسوبلا هذا يلم لي زاباري كل اباري ندخلوها على الكونت باش نلقاوها لهنا. زيدنا هنا نجمو ندخلو لهم بالاباري نشوفو لي شين اللي في وسط كل اباري الطريقه هذه. هنا عندنا كبار ديفو تجينا انريجسترومون اباري اناكتيف. اش معناتها؟ معناتها في الكا هذه ما نجموش نزيدو حتى اباري للكونت هذه خاطر سي بلوكي كيما هكا. فاحنا ندخلو ناكتيفيو ما يقعد 24 ساعة ويديزاكتيفي وحده لونجسترومون. سي ان نوسيون دو سيكوريتي كيما قلنا. به سينو هنا لي سمارت فون نفس البرانسيب. كل سمارت فون عندنا البارامتر نتاعو، النوم نتاعو، ايدونتيفيون داكسي نتاعو، اسكو اكتيف ولا اناكتيف. نجم نقص على سمارت فون من لي سمارت فون بالكونت. هنا لي ليو، les identifiants d'accès l'automatique سواء calendrier ولا groupe des chaînes. البارامتر دو كونت نتاعنا تو بور المومون باش نركزو في لي زاباري نتاعنا والسمارت فون. الاخرين الكل هذوما تو نشوفوهم في دي فيديو اخرين. باهي كيما قلنا تو باش نشوفو كيفاش نكونفيغوريو لابليكاسيون في السمارت فون تاع الكليون. لي سمارت فون الكل سي لو ميم بروسيدور. اول حاجه باش ندخلو على السيت astutec.tn كيما نشوفو. هذه السيت استيتيك باش نلقاو لهنا استيتيك هوم او بيان نلقاوها لهنا. فوالا برودوي اي سوليسيون استيتيك هوم. شوفوا هكا هذم دي تيليشارجمون نلقاوهم هوني. ننزلو تيليشارجمون بيسكو انا على اندرويد. جينا وان درايف شي تيليشارجي الفيشي .apk ويعمل انستالاسيون سي سامبل. به انا ديجا انستاليت الابليكاسيون. ننزل هنا اول ما باش نحلو باش تجينا الفونيتر هذيا او بيان تنجم تجينا لي ميساج ديرور. هذا ننزلو بارامتر نشدو لهنا ندخلو الادريس ميل نتاع الكونت نتاع الكليون. كيما قلنا الكونت كلاود هي اللي تلم كل شيء، هي الباز نتاع السوليسيون في حد ذاتها. استناو شويه باش تجينا لهنا الفونيتر هذه بيسكو ما حليناش لونجسترمون في الكونت. نمشيو للكونت ونحلو لونجسترمون سمارت فون كونت. فوالا هكا ولا لونجسترمون محلول. نجيو لهنا نعملو ريفريش. تيا نلقاو لي لهنا زاد لنا سمارت فون جديد بالنسبه للكونت كلاود، مي هنا ما عندوش ايدونتيفيون داكسي. نجيو نشوفو ديجا في الكونت نلقاو اكسس ايدونتيتي نول. ننزلو عليها ايدونتيفيون داكسي ونعطيوه ايدونتيفيون داكسي ونعملو انريجستري. اوتوماتيكمون توا لو كونت سي كونفيغوري على السمارت فون هذايا. فوالا
هذم لي زيتاب باش ندخلو سمارت فون. كل تحب تخرج عن سمارت فون نجيو لهنا نعملو سوبريمي فوالا السمارت فون هذا خرج ما عادش ينجم يدخل معنا في السيستم. تو بعد ما شفنا كيفاش نعملو كونت وكيفاش نكونفيغيريو الكونت ونسوسيوها لان سمارت فون، شوفوا كيفاش ندخلو ان نوفو ديسبوزيتيف. باش نمشيو مع السوبلا. بون عندي انا في الكام تاعي القطعة هذيا اللي هي تي بي سي ديجا كونفيغيري، باش نسيبريميها باش نعاودو نكونفيغيريوها مع بعضنا من الاول وجديد. بيان اول حاجه كيما قلنا هذه لونجسترومون هكا مسكره اناكتيف، نحلو لونجسترومون باش نجمو نخدمو به. نجيو توا اول حاجه نعملوها في كل قطعه اس تي تي كوم باش نلقاو ثما بوطون دو كونفيغوراسيون، احنا باش ننزلو عليه 10 سكوند باش لاباري تدخل اون مود بروغراماسيون. فوالا نورمالمون الكومبوزون تاعنا تدخل اون مود بروغراماسيون. نجيو نشوفو لهنا هكايا لي ويفي فوالا باش نلقاو اس تي تيك وبعدها الايدي نتاع البريفيريك هذايا. نعملو سي كونيكتي كونيكتيو على الويفي هذا. نقولو الويفي هذايا جاي من لاباري اس تي كوم، كل لاباري اس تي كوم فيها بوطون كونفيغوراسيون ننزلو عليه 10 سكوند تتحل لنا بوان داكسي بالشكل هذايا. كونيكتيو عليها نجيو ندخلو على الادريس هذي 192.168.168.4.1 فوالا تحل لنا الفناتر هذي. فوالا في الفناتر هذي شنو باش نعملو احنا؟ اول حاجه باش ندخلو اسم الويفي اللي باش تكونيكت عليه القطعه، المود باس 250 في الكام تاعي انا، السيرفر سيرفر اس.13. السيرفر هذا يقول قاعدين نجيبوه نلقاوه هنا فوالا سيرفر 13 سيرفر 13.sofla.org هذا السيرفر. وهنا الايميل نتاعنا نعملو سيف. سي بون عملنا سيف ننزلو 3 فوا على البوطون تاع الكونفيك في القطعة، نرجعو كونيكتيو على الويفي عادي باش ندخلو على الانترنت. ننزلو 3 فوا على البوطون تاع الكونفيغوراسيون ونقص عليها الكورون ونرجعو سي لا ميم جوست باش نخليوها تخرج من مود بروغراماسيون. نعملو ريفريش ساكرو لونجليت هذيا ونجيو لماسوبلا. فوالا باش نلقاو هنا القطعة نتاعنا تزادت اللي هي سي تي بي 02 اكس. هذه القطعة كونيكتي او في ديرنيير انجستري تو هو الدات هذا. فوالا به باش يجيو لي شين اللي فيها كل قطعة ستيكوم فيها دي شين ان نومبر دي شين. لي شين باش يجيو نيل بار ديفو ندخلو عليهم بالشين ونكونفيغوريوهم. هذه الشين نيميرو 1 بار اكزومبل نحبو نحطوها انتربتور ليمير، بيسكو في الريفيرونس هذه ثم لي دو مود نجمو نحطو دي انتربتور ليمير و دي بورت على نفس الشين على الشين نيميرو 1. نعملو اوكي مثلا. نرجعو نعاودو ندخلو لها الشين سي بون كونفيغوري. نكونفيغوريو الشين الثانية تنجم تخدم كاين بورت جراج بورتاي بورتايون نحطوها بورت جراج. و دات الديلي نتاع لاكسيون نحطوها 1 سكوند يكفي بار ديفو. نجيو لهنا الشين الثالثة اللي هي السونسور، بيسكو كونفيغورينا بورت جراج والكابتور هذا باش نركبوه على بورت جراج ف نكونفيغوريوه بورت جراج نعملو انجستري. بعد نجيو شين كابتور دو شين ناسوسيو الشين هذيا للشين اللي فيها لاكسيون. نعاودو نفسرو هذوما دو شين، هذوما هنا دو شين الاولى والثانيه هذه كابتور وهذه لاكسيون. فاحنا كونفيغورينا هذه كبورت جراج وهذه كابتور دوفرتير بورت جراج واسوسيناهم لبعضهم بالطريقه هذه. جينا هنا سيليكسيونينا فوالا هذا كل شيء. بالنسبه للسيرفيس ابري فونت نتاعنا تنجمو تكونتاكتيونا بالنسبه لاي استفسار. فوالا على لي كوردوني هذوما ومرحبا بكم.